أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعل لنا فيها رواسع شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم.